كيفك انت سعاد؟ سعاد حاف؟ ست ست سعاد نحيف. بهيك معك حق، انا مقصر. ورجي؟ لا مش هيتك مطول. سعاد، سعاد حسني؟ لا، سعاد حسنه هو. عيونه. شو بتشتغل حضرتك؟ اشغال شقة تقبريني. واصلة موصيلك لنادر صباغ. بس هو موصيله حلو ابن الحرام. بتعرفي شو؟ بكره بعرسي ما راح اعملك شبينتي، راح لم اي وحده من الشارع واعملها شبينتي، المهم مش انت. بتعرفي شو يا سلوى؟ بكره بعرسك بدي زين لك الحي كله شرايط بيض، وراح جيب لك نوبه ترقص لك. مش بس هيك، ما راح اقبل تطلع من البيت الا محمله على الكتاف من هون للمسوى الاخير ترانزيت.